السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا اول فيديو ليا في القناه، نتمنى يعجبكم. المهم اليوم غادي نحضروا واحد البيتزا اللي ساهله ماهله وما فيهاش المقادير بزاف، و تقدر تخدمها اي وحده مبتدئه وغتبدا يلا غتبدا تعرف تعلم الطياب. وهذا غتجيها ساهله هاد البيتزا وما غتحتاجش بزاف ديال المقادير. وهذا دونك نخليكم مع المقادير. عندنا هنايا 2 المعالق ديال النيدو، وعندنا معلقه ديال السنيده، عندنا زعتره، عندنا خميره تقريبا 2 المعالق، وعندنا الخميره الكيميائيه معلقه، شويه ديال الخل وزيت العود، زيت زيتون. الدقيق انا غنصور لكم من بعد شحال ديال الكيسان غادي ندير، وحتى الماء اللي غنخلط غادي ندير لكم من بعد شحال ديال الكيسان. وبالنسبه للدقيق فينو غادي نديرو كاس ديال الدقيق فينو. دونك البنات ماما اللي غادي تعجن. نبداو بسم الله. الكاس الاول، الكاس الثاني. انا نورمالمون هاد المقادير هادو غيخرجوا لنا 2 ديال البيتزات، 3 الكيسان. دونك درنا 3 الكيسان ديال الدقيق وكاس واحد ديال الفينو ما عامرش. غنحاولوا نخلطوهم بعدا هما الاولين باش يدخلوا مع بعضياتهم، وعاد نزيدوا عليهم المقادير الاخرى اللي غنعاود نقولها لكم عاوتاني بالحاجه. الوغ عندنا هنايا كاين الخميره معلقه، الخميره الكيميائيه، نيدو 2 المعالق، معلقه ديال السنيده، وعندنا 2 المعالق ديال الخميره، وواحد الحفينه صغيره ديال الزعتره. دونك غنديروا واحد شويه ديال الخل، تقريبا جهد معلقه صغيره، وزيت زيتون حتى هو. دونك زدنا نص كاس ديال زيت الزيتون، وغنزيدو الملحه اللي ما كنتش حاطاها، على حساب كل واحد جهدو ديال الملحه. دونك ها الكاس الاول ديال الماء، الكاس الثاني. انا حاولت ندير لكم بالكيسان باش البنت اللي غتعجن تعرف شحال القياس ديال الماء اللي غتحتاج، هكا ما تجيكمش قاصحه ومنطون عاوتاني ما تجيش جاريه بزاف. كنبقاو نجمعوا فيها بحال هكا. هانتوما راه تقريبا ما كاملاش 2 الكيسان. صافي غنخليوها بحال هكا كتجمع، من بعد غنكمل لكم شنو غنديروا. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا سالينا العجينه، هي ما تحتاجش لا دليك لا والو، راه غير تديري ليها الماء وتتحاولي غير تجمعها وتتخليها ترخف تقريبا من 10 حتى 15 دقيقه. مي ما تحتاجش دليك، يعني ما غدلكيها ما والو. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنا قطعت 3 البصيلات، ما عنديش البصع ديال دونك درت البصله خضاريه. قطعت 3 البصيلات و2 فلفلات خضرين، الا كانوا حتى حمرين ولا صفرين تقدروا ديروهم، المهم نتوما وداكشي متوجه عندكم.
ودرت 2 فصوص ديال الثومه مليحه كنجبير معلقه غير راس معلقه غنزيد شويه الابزار نورمالمون كاين اللي كيبغي يدير البصله بوحدها والفلفله بوحدها كل حاجه يشحر راسها. لا انا كنفضل نجمعهم جوج مليحه خرقوا نزيدو شويه ديال الخرقوم عرق وشويه الربيع كنحركو. بالنسبه للاصوص انا ما كايتش لاصوص كيف غنوريكم واحد لاصوص كنت شريتها واجده واللي كتجي زوينه وما ما غالياش في الثمن وكتجي حتى في المطار كتجي زوينه بحال هكا اللي كيكون شي واحد زربان وخاص يبغي يجيب هكا عشيوه خفيفه ولا هذا دونك ما كاينلاش هذه تكون عندك وتديلك كتقدري تخدمي فيها زعما بها شحال من مره. دونك غنخليوهم يتشحروا بحال هكا نخليوهم مع بعضياتهم. وكيف قلت لكم هنا العجينه ديالنا هاي خليناها كترتاح. لاصوص اللي قلت لكم عليها هي هذه صوص بيتزا راه كاينه في المراكز التجاريه كتقدروا تلقاوها والثمن ديالها ما كيتعداش واحد 10 دراهم ولا 11 درهم وكتجي زوينه وكتغنيكم على ديك التماره ديال انه اشاك فوا تبقاو طيبوا وتوجدوا هذا. دونك هذه سهله. دونك البنات نسيت ما قلتش لكم انا البيتزا ديال اليوم غادي نديرها بالطون. تقدروا اللي عنده الكفته يديرها هكاك خضره فوق العجين باش يدخل الطيب حيت الكفته ما كتاخذش الوقت ولا يقليها غير شويه ويديرها. اللي عندهم الدجاج حتى هو يقطعوا الصدر ديالو ويديروه. دونك كل واحد كيدير داكشي اللي يقد عليه. المهم انا غادي نديرها اليوم غير بالطون. غندير 2 بواطات من هذا. دونك ها هما هذوك البواطات ديال الطون اللي وريتكم درتهم هنايا 2 بواطات ولا بواطه كل واحد على قد جهدو. دابا العجينه ديالتنا ها هي خليناها ترتاح غنجبدوها باش نسرحوها وباش نطلقوها غنحتاجوا لدقيق فينا. ها هو نقسموه على 2 كيف قلت لكم حنا اليوم انا ندير العجينه نقسم على 2 غنديروا 2 ديال البيتزا. واللي بغى يديرهم صغار راه نفس العجين نيت غير خاص يكون عندكم هذاك الطابع اللي تتقطعوا به ولا غير الكيسان ولا اي جبانيه ولا هذا تقدروا تقطعوا بها وديروهم دي بيتزا دي ميني بيتزا. دونك غنخليوهم يرتاحوا واحد شويه. من بعد ما ترخفات لينا دونك غنبداو نسرحوها. اللي عندها المدلك وتبغي تطلقها به تقدر، اللي ما كانش راه غير هكا غير باليدين تطلقيها. ويستحسن ان العجينه تجي رقيقه ما تخليوهاش غليظه. حاولوا ما امكن تسرحوها قدر الامكان باش تجيكم رقيقه ما تجيش غليظه. دونك غنجيبو صينيه ولا لاطا ولا هذا اللي غنديرو فيها البيتزا.
ما تحتاج انكم تدهنوها ولا شي حاجه، حيت عارفين ديجا فيها فينو ما تلصقش لينا. دونك غادي غنثقبوها باش ما تنفخش. صافي غنوجدو الثانيه، نعاود نوريكم. غنوضعوها حتى هي في اللاطه. دونك البنات كيف ما كتشوفوا معايا درت لاصوص طوماط. ها هي هذه كيف قلت لكم صوص بيتزا درتها هي الاولى. ودابا غادي نزيد الفرماج هو الثاني. السر في البيتزا باش كتجي معلكه هو الفرماج اللي كيدار فوق صوص طوماط، ماشي فوق. كتديروه فوق الحشوه، مي في الاول كيخصكم ضروري ديروه فوق صوص طوماط. هكا كتجي البيتزا فحال المحلات اللي كناكلو على برا. الوغ نعاود نزيدو في هذه حتى هي. كيف ما كتشوفوا نتوما. دونك هانتوما حنا دابا غنديرو هذيك بصيله اللي شحرنا مع فلفله وشويه ديال الثومه مليحه، بزار، خرقوم، سكينجبير وزيت زيتون وشويه الربيع. في هذا الوقت انا شعلت الفران، خليته كيسخن، درجه الحراره هي 180 وشعلت عليه الفوق والتحت. شعلت على الفوق والتحت كيف ما كتشوفوا تقريبا واحد 25 دقيقه. انا ما عنديش الزيتون، اللي عندها الزيتون كحل وهذا تقدر ديره، انا صراحه ما عنديش. دونك غادي نزيدو الطون. ملي درنا الحشوه وسالينا وزدنا حتى الطون، دونك غنعاودو نزيدو ليه شويه الفرماج من الفوق. وغنزيدو شويه زيت زيتون غنرشوه عليها من الفوق حتى هو كيزيد يبنها.
صافي كنخليوها غير بين ما سخلينا الفران واحد 3 حتى ل 4 دقائق وندخلوها ليه. دونك البنات كيف ما كتشوفوا معايا انا البيتزا ديالي دخلتها الفران، غنخليها شحال 21 حتى 25 دقيقه ونعاود نطلع لها. ها نتوما البنات من بعد ما خرجت البيتزا من الفران، ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي وشوفوا العجينه كيفاش كتجي هشيشه ورقيقه ومنعاودش لكم المذاق بنينه وديجا ساهله ما كتاخذش لكم كاع الوقت. دونك البيتزا ديالتنا هي هذه. الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا ليه بارطاجي لايك وتابوناو عندي في لاشين باش يبقاو يوصلوكم لي فيديو الاخرين ديالي. مرحبا بكم عندي في القناه.